صباح الخير عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم خرجتكم من الكوزينة، ديتكم معايا رحله، رحنا للثلج. راكم تشوفوا هنا هذه ماشي الشريعة، هنا في مليانة في عين سور. شوفوا خير ربي. شوفوا المناظر شحال شابه. كانت صاحية. ننصحكم البنات اللي تبغي تخرج تروح للثلج، تخرج كي يكون كي يحبس، ماشي كي يكون يطيح. وهنا كان البرد بزاف، ولادي خرجوني بالسيف، بصح ما ندمتش كي خرجت. شوفوا مناظر الله يبارك، وكاين الامن الدرك، الحمد لله يا ربي. كي تروحوا كاين وين كاين لاتاي، كاين يبيعوا المكسرات. ان شاء الله تكون عجبتكم التحويسه. سلام.